فرصة إن أنتِ ما تمارسيش معايا كل اللي أنا عايزه وتنفّذي كل أوامري، بس أنا عايزة أتوب. لأ، ما فيش فرصة لحاجة زي كده. إزيكم يا حبايبي عاملين إيه؟ يا رب إن أنتم تكونوا بخير. يا ريت إن أنتم ما تنسونيش في اللايك التمام. وشكرًا للناس اللي بتدعمني بسوبر ثانكس. بنبتدي حلقتنا بسلمى. سلمى البنت الجميلة الحلوة اللي بيتقدم لها سالم. سالم برضه شاب كويس، جايب لها شقة برّه والدنيا كلها تمام معاه. ولكن سالم الظروف معاه مش مساعدة، وعلشان كده في واحد صاحبه بيكلمه بيقول له إيه رأيك إن أنت تيجي تشتغل في ليبيا؟ فبيقول له تمام. بيكون لسه ما عداش على جوازه، إيه رأيك إن أنا أروح وأشتغل هناك وأضبط قرشين وبعد كده آجي ونعمل مشروع والدنيا تبقى تمام. مراته قالت له ماشي، ما فيش مشكلة، أكيد أنا مش هاقف قدام رزقك. وفعلا بيحضر نفسه علشان يسافر. قبل ما يسافر قال لمراته أنت هتقعدي فين؟ فراحت مراته قالت له المشكلة إن أنا لو رحت عند أخويا، لو رحت عند أمي، أخويا عايش معاها هو ومراته، وأنا مراته أصلا من قبل الجواز وإحنا الاتنين ما بنحبش بعض، فهتحصل خناقات بينا كتير قوي، فخليني قاعدة في بيتي. قال لها لا، ما ينفعش إن أنت تعيشي في البيت لوحدك، لازم إن أنت تروحي عند حد، فنقي هتروحي عند أمي ولا هتروحي عند أمك. فقالت له لا، أروح عند أمك هيكون أهون بكتير من القعدة عند أمي واتخانق مع مرات أخويا على طول. قال لها تمام. البيت عند أمه في لي أخوه ده لسه ما اتجوزش، فراحت وقعدت معاهم هناك، عاشت فترة. وبعد كده طبعا الأم بطبيعة الحال ست كبيرة بتبتدي إن هي تاكل بدري وتخش تنام بدري، وطبعا دول شباب وبيحبوا إن هم يسهروا، فكانت بتسهر مع أخو جوزها، والاتنين كانوا بيسهروا مع بعض. واخو جوزها بقى لما عرف ان هي بتسهر معاه بقى كل يوم وهو جاي يجيب اللب ويجيب الحاجة الساقعة ويجيب الحلويات ويعملوا سهرة كده حلوة، ويقعدوا يشغلوا أفلام عن طريق الإنترنت ويقعدوا يتفرجوا. وكانوا على الحال ده كذا يوم عادي جدا، إخوات قاعدين مع بعض بيتفرجوا ومفيش أي حاجة، لحد ما واحدة واحدة طبعا الأفلام اللي قاعدين بيتفرجوا عليها أكيد الأفلام دي بتبقى يعني فيها مشاهد حب ومشاهد حركت ما بينهم بنظرات الحب والكلام ده. فبدأ إن بعد كده يحصل تلامسات، بعد التلامسات بدأت تحصل تجاوزات، بعد التجاوزات الموضوع بينتهي بيهم وهم بيعملوا علاقة مع بعض. بدأوا إن هم يعملوا الكلام ده فترة كبيرة جدا، والأم مش واخدة بالها من الموضوع. لما الأم ابتدت إن هي تسهر معاهم، لما شافت إن الموضوع بقى فيه أكل ولب، لا أنتوا هتاكلوا أكل ولب وحلويات من غيري، أقعد معاكم. فبدأوا إن هم يجيبوا للأم منوم ويحطوا لها المنوم ده عشان يعرفوا يقعدوا ويعملوا اللي هم عاوزينه. الأم أخدت المنوم وتنام، وما كانتش بتحط في دماغها، ست كبيرة وحاطة في دماغها إن عادي يعني إن هي في السن ده تنام بدري أو تقوم بدري مفيش مشكلة. بدأوا إن هم يقعدوا مع بعض فترة كبيرة من الزمن على الوضع ده، وهما الاتنين على اتفاق مع بعض إن من أول ما أخوه يرجع كل واحد منهم يروح لحاله. تقدر إن هي تبقى قاعدة قدام برنامج ديني على الإنترنت وتسمع إن في ناس بتتكلم بقى على الرذيلة، وناس بتتكلم إن الكلام ده حرام وحسابه عند ربنا كبير والحاجات اللي زي كده. فابتدت إن هي تقول بقى إني خلاص أنا مش هعمل الكلام ده، وهبتدي إن أنا أستغفر لربنا على اللي أنا عملته، واللي أنا يعني الأمانة اللي أمني عليها جوزي على عرضه وشرفه وأنا عملت فيها كده. فعلشان كده ابتدت إن هي تلبس إسدال واسع. كانت أما بتيجي تقعد في البيت بتقعد ببيجامات وبتقعد بالكلام ده وبتقعد بشعرها عادي. ابتدت إن هي تلبس إسدال واسع، ابتدت تقعد تقرأ قرآن. فأول ما أخو جوزها ابتدى إن هو يشوفها بالوضع ده، فقال عادي يعني يمكن زوبعة في فنجان ويمكن الموضوع مش هيطول في حاجة زي كده. ولكن لقى اللي بعد كده إن هي ابتدت إنها ما تسهرش معاه بالليل وتقول له لا معلش أصل أنا تعبانة من شغل البيت وداخلة أنام.
وتخش وتقفل على نفسها بالمفتاح. أول ما لقى حاجة زي كده قال لأ، ده كده بالطريقة دي ابتدت إن هي تتجه لربنا وابتدت تتوب ومش هتعمل معايا حاجة زي كده، أنا لازم أتصرف. وعلشان كده يبتدي إن هو يعمل كل محاولاته إنه يخليها ترجع إنها تعمل معاه الحاجة دي، وهي كانت لسه يعني ما زالت مش في شدة إيمانها أو في تمسكها بالتوبة، فرجعت عملت معاه الحاجة دي. ولكن لما رجعت بقى المرة دي هو كان مظبط في أوضته إن كان حاطط إن يصورها. ليه بقى؟ قال إن هي لما ترجع تاني تقول إني مش هعمل الكلام ده تاني، أبتدي إن أنا أحط لها التصوير هتعمل معايا الكلام ده ومفيش أي مشاكل. فعلشان كده ابتدى إن فعلا قالت له ده آخر مرة وأنا تبت لربنا مش هعمل الكلام ده. راح بعت لها التصوير اللي بينهم على الواتس. أول ما شافت التصوير فابتدت فعلا إن هي وقت ما يقول لها تمام تقول له تمام لأنها خايفة. ولكن بعد كده تقعد مع نفسها تقول يعني هو استحالة إنه يبعت الحاجة دي لأخوه ويوري أخوه إن هو معايا في نفس الفيديو. فابتدت إن هي تقول استحالة يبعت الكلام ده، وعلشان كده ابتدت تتمسك وتقول له مش هيحصل الكلام ده وأعلى مفخرك الكب واعمل اللي تعمله وما يهمنيش. ولكن هو بقى بعت الفيديوهات بس ما بعتهاش لجوزها، بعتها لأبوها. طبعا أبوها أول ما شاف الفيديوهات جات له صعقة، ابتدى إن هو يجيب بنته إيه اللي بيحصل، إيه اللي أنت عملتيه. بنته قالت له أنا فعلا غلطت، ويعني اتجهت اتجاه الشيطان، وهو يعني ابتدى إن هو وقت ما حبيت إن أنا أتوب هو ما سمحليش بالتوبة. فالأب يقول لها اقعدي وما ترجعيش هناك تاني. وراحوا أخدوا الفيديوهات اللي هي موجودة اللي هو بعتها لها على تليفوناتها واللي بعتها على تليفون الأب، وطلعوا على الشرطة وراحوا دخلوا لرئيس النيابة. ابتدوا إن هم يتكلموا معاه وحكوا له الموضوع، والست اعترفت قالت أنا غلطت إن أنا عملت معاه الشيء ده، بس هو دلوقتي أنا توبت لربنا وهو مش سامح لي الحاجة زي كده، مش سامح لي إن أنا أتوب. عمال إن هو يبعت لي الحاجة دي ويقول لي أنا هفضحك وهوري في كل مكان، وبعت التصوير لأبوها. فعلا أخدوا تليفونها وتليفون أبوها وشافوا فعلا إن هو بعت لهم هما الاتنين الكلام ده، وعلى طول راحوا قبضوا عليه. أول ما قبضوا عليه طبعا هو ما كانش في دماغه إطلاقا إن هي ممكن تروح للشرطة وتبلغ على نفسها وتقول على نفسها أنا كنت بعمل كده. فابتدوا فعلا يلاقوا على تليفونه كل المقاطع اللي هو كان بيبعتها للأب للبنت، وابتدوا إن هم يحبسوا. وطبعا هم يعني الأم عرفت بالموضوع وابتدت إن هي تقول لابنها اللي مسافر بره، وابنها اللي مسافر بره قال لها إن هو مش هيعمل قضية لمراته، وإن هو اللي كان غلطان أصلا من الأول، إن يعني قال لمراته إن هي تيجي تقعد عندهم في وجود أخوه، لو كانت قعدت لوحدها يمكن كان الأمر أحسن من كده. وبرضو إن هو يعني شاف نفسه إنه غلطان إن هو سافر بعد 3 شهور من الجواز. يعني بعد 3 شهور كانت ما لحقتش إن هي تقعد معاه وما لحقتش إن هي تحس بالجواز ولا بالكلام ده. وبعد كده ابتدى إن هو يقول لها روحي عيشي عند أهلي. راحت عاشت عند أهلها، شافت قدامها الأخ بيغازلها وبيقول لها كلام حب وبيجيب لها الحلويات وبيجيب لها الفاكهة والشوكولاتات. فطبعا ابتدت إن هي تتجه له. فيعني لأول مرة من هذا النوع من الجرائم إن الزوج يحس إن هو غلطان ويحس إن هو طرف في القضية مش ضحية. هو طرف في القضية إن هو سابها بعد 3 شهور، إن هو خلاها تروح تقعد عند أهله رغم وجود أخوه الشاب. فكل الكلام ده زي اللي بيحط البنزين جنب النار بالظبط. فقال علشان أنا كنت يعني طرف في الغلط ده فأنا مش هعمل عليها أي قضية، بس طبعا مش هينفع إن أنا أكمل معاها وكل واحد مننا يروح لحاله. وقال فعلا إن هو هيطلقها. أما بالنسبة للشاب، فالشاب بعد طبعا المحاكمات اتحكم عليه ب5 سنين. 5 سنين ده حكم الشرطة، ولكن يعني بعد ما يخرج من ال5 سنين هيحط وشه في وش أخوه إزاي باللي هو عمله ده. يعني هي ممكن إن هي تكمل حياتها مع حد تاني، أو ممكن ما تكملش حياتها وتفضل بالطريقة دي.
انما انت هتكمل حياتك مع اخوك ازاي بالوضع ده؟ هتبص في وش امك ازاي؟ هتبص في وش عيلتك ازاي باللي انت عملته؟ ولازم تعرف ان الدنيا دواره، اي حد يفكر ان هو يعمل الكلام ده في يوم من الايام هيتعامل مع مراته، هيتعامل مع بنته. الدنيا دواره بتلف وبتدور وبتيجي في نفس النقطه اللي انت عملتها، بالذات في الحاجات اللي زي دي. عايز اسمع اراءكم في التعليقات، وبنختم كلامنا بدعائنا: اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض.